الحمد لله إذا اللي أكشفت الجو اليوم إذا اللي كم ينجم يكمل كم بالانتصار ماتش دربي ماتش كبير الحمد لله معناه انصفنا ربي وربحنا تو نخمو في اللي جاي حاجة الباهية فرحنا جمهورنا فرحنا رواحنا عائلاتنا حطوا ساقينا في القاعة تو نخمو في اللي جاي والحمد لله إن شاء الله ديما هكا أخويا يظهر لي تلعب قدام جمهور كامل هكا تجيب حتى واحد راهو عمره ما مسكورة راهو حتى بالجري ينجم راهو يعمل حاجة فهمت انا قلت دخلت لهم في السير قلت لهم فما موتورات خدمت عمرها للخدمه في حياتي ما شاء الله معناها جمهور راوي كيما هكا يموتيفيك على الاخر الحمد لله هم روحوا فرحانين نحن كيف كيف ان شاء الله جاي خير يا خويا ان شاء الله حضرنا ماتشونا كيما يلزم وسيرتو خدمنا على الدفاع خدمنا على الديفونس ومشيت والاولاد الكل يظهر لي اليوم عطاه واللي هذا عطاه ما عنده كره كره من كل بلاصه الحمد لله ربي وفقنا عندي مديدة حاسيل وتو مش في الربح واحد ما ينجمش يحكي كل شيء ما الحمد لله أنا موجود تو في جمعيتي أعطيت اللي نجم ومازلت نعطي كسوة في الليكيب متاعي علاش ليه زاد المنتخب ذوكم برشا كلام وما ما يكفيش إن شاء الله ديما هكا نفرحوكم إن شاء الله ديما نفرحوكم وانتم حاجة مش جديدة عليكم ديما واقفين معانا ونحن قدرة ربي بالتيران زاد نفرحوكم.